ايه مفهوم الحب عندك يا محمد؟ انت شايف الحب يبقى ازاي؟ انا بحب واحده لازم ياخدها يقتلها؟ لا الكلام ده اللي بيقوله اهلها. انا بسالك انت، انا بسالك ده اللي بيقوله اهلها. لا بيزعل ان انت تبقى كويس مع حد والحد ده يستغلك ويضحك عليك الناس ويقل بيك ويبهدلك. طب هنسيبك من المفروض دلوقتي. هي اللي تتسأل عن الكلام. طب سيبك.